السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رؤوف بالقاسمي هو شاب جزائري اعتقلته السلطات المغربية، ولازم علينا نتضامنوا مع ولد بلادنا. نقول لكم حاجة، انتم اصلا بعد قسما بالاله، حاشا يعني ما نقولش الناس الكل، بصح شتي انتم قلوبكم كحل. هذه l'affaire كاملة على ما كي عاد جزائري برك، كون دارها واحد سعودي ولا عراقي ولا نيجيري ولا سينيغالي ولا يهودي اللي عايش معاكم واللي مطبعين معاه، اليهودي اللي مطبعين معاه وعايش معاكم ويقتل في خاوتكم الفلسطينيين مساكن اللي قاعدين يجبدوا فيهم ولاد صغار ملايكات يجبدوا فيهم من تحت التراب موتى ومحروقين، ما درتولو والو، يدور توال كملتم بيعين اراضيكم. يا سبحان الله، الاراضي تاعكم وبعتوهم، وعندكم حقد كبير، والحقد الكبير والغل الكبير عندكم مع l'Algérie. je sais pas علاه، والله ما على بالي. ومعتقلين الشاب الجزائري هذا، وما عندكم ما راح ديروا له، وما عندكم ما راح تقضيو. وبربي ان شاء الله احنا منتصرين عليكم، ما تهضر لي لا على كرة قدم، ما نحوش على ال football والامور، ومنتصرين عليكم في الف حاجة وفي قدان حاجة، ورجال عليكم ومعروفين بقدرنا عليكم. وبوسوا اليد برك.